بنير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل قرا ضيف لما برأي غير محتشمي لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم ملي ردي دماء من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم فلا ترم بالمعاصي كسرى شكوتها إن الطاعة ما يقاوي شهوة النهم والنفس كالطفل تهمله الشبع على حب الرضاعي وإن تفطمه يوم فاطمي فاصرفها وها وحاذر أن توليه إن وما تولى يصمي أو يصمي وراعيها وهي في أعمالي سائمة وإن هي استحلتي فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري السم في دسمي واخشد سائس من جوع ومن شبعي فرب مخمصة شر من التخم واستفريغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزمح حمية الندم وضيف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما معاذا كالنصح فاتهمي ولا تولهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عيب لقد نسبت به نسلا لذي عقمي أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تأت قبل اللينا فيلة فرض ولا أصومي يا ربي فبلغ ما أمام يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت
سنة من أحيا الظلام أن اشتكت قدماه الرم ورمي وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الآدمي وراودته الجبال الشم من ذهبي عن نفسه فأراها أيام الشمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة له على العصام وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرجي دنيا من العالم محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعمي هو الحبيب ترجى شفاعته لكل حول من الأخبار مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فوق النبيين في خلق وخلق ولم يدهنه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديام وواقف لديه عند حدهم من نقطات العلم أو من شكلات الحكم فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطاه حبيبا بارئ النسم منزه عليكم فيما حسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع مدحته رفينا بهم واحكم به ما شئت مدحا فيه واحتكمي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره
آياته عظاما أحيا اسمه حين يدعى داري سرمامي لم يمتحن بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهيم أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل رسل كرام بها فإنما التصنور بهم فإنه شمس فاضل هم كواكبها يظهرنا أنوارها للناس في ظلام أكرم بخلق نبي ينزانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في ترفي والبدر في شرفي والبحر في كرامي والدهر في همامي كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشمي كأنما اللؤلؤ المكنون في صدفي من معدني منطقي منه ولا طيب يعدل ثم أعظمه طوبى لمنتشقي منه وملتثم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب عنقي يا طيب مبتدئي منه ومختتمي يوم تفرس فيه الفرس أنهم أنذر بحلول للبؤس والنقام وبات إيوان كسرى وهو منصدعون كشمل أصحاب غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفي عليه والنهر صاح العين من صدمي
وساء ساوة أن غالت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من بللي حزنا وبما بالنار من ضرمي والجن تقف والأنوار ساطئة والحق يظهر معنى ومن كلمي عمو وسمو لان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعود لم يقم وبعد ما عاينوا في الأفق من منقلة وفق ما في الأرض من صنمي حتى غدا عن طريق الوحي منهز من الشياطين يقف إثر منهزمي كأنهم هربا أبطال أبرهتي أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح بباطنه ما نبذ المسابين أحشاء ملتقم مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتب فروعها من بديع الخط في اللقم مثل الغمامة نسار ستان تقيه حرواتي سل الهادي عمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القاسم وما حاب الغار من خير ومن كرمه وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار والضيق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من آرمي ظن الحما ما بضى كبوتا على خير الباريات لم تنسج وقاية الله أغنت عن مضاعفتي من الدروع وعن عالم من الأطم ما سامني موبست
احتجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا التمست غنى دارين بيده إلا استلمت الندى من خير مستلمي لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينمي وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلمي تبارك الله ما وحي بمكتسبي ولا نبي على غيب بمتهمي كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أربا بربقة اللمم وأحيت سنة شكبا دعوته حتى حكت غرة في الأعصور تهمي بعريض جاد أو خلط البطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني ووصفي آيات الله ظهرت ظهورنا للقيرى ليلا على عالمي فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فمتى طول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترب بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إيرام دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبي إذ جاءت ولم تدوم محكمات فما تبقينا من شبه لذي شقاق وما تبقينا من حكم ما حوربت قط إلا عدامين حربي أعدى الأعادي إلى
إليها ملقي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم لها معان كموج البحر في مددي وفوق جوهره في الحسن وما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام عريسامي قرت بها عين قارئت له لقد ظفير بحبل الله فاعتتلها خيفة النار لضحى شبيم كأنها الحوض تبيض الوجوه من العصاء كالحمى الصراط وكالميزان معدلة فلن غير الناس لم يقوم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحذيق الفهيم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمادي وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفون ساحته سعيا وفوق متون للأينوق الرسمي ومن هو الآية الكبرى لمعتبري ومن هو النعمة العظمى لمغتنمي سريت من حرمي ليلا إلى حرمي كما سار البدر في تاج من ظلمي وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لا تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها ورسلي تقدم مخدوم على خدمي تخترق سبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تدع للمستبقي من الذنوب ولا مرقا لمستنبي خافلت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العلمي كيما تفوز بواصل أي مستتري عن العيون وسير أي مكتتمي
فحزت كل فخار غير مشترك ودزت كل مقام من غير مزدحم وجل مقدار ما وليت من رتبي وعز إدراك ما أوليت مني شر علينا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله دعا لطاعته بأكرم رسلكم أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم راعت قلوب العدا أنباء بعثته كان بآت أجفلا غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما عظامي ودوا الفيرا رفاكا ذو يغبطون بالشلاء شالت مع الإقبال ورخامي تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم أنما دين ضيف حل ساحتهم بكم من لحم العيد قارمي يجر بحر خامي سو فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله محتسب يستو بمستأصل للكفر مستعلم حتى غادت ملة الإسلام وهي من بعد غربتها موصولة رحم مكان آبا منهم بخير أبي وخير بعل فلم تيتم ولم تائمي هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مستقيم وسل حنين وسل بدرا وسل فصولا حتى في اللهم أدهى من الوخم المصدير البيض حورا بعدما ورد من العيد كل مسود من الإمام والكاتبين بسوم للخط ما تركت أقلامهم حرف ديس من غير منعدم حلهم سيما تميزهم والورد يمتاز بنسي تهدي كريا لنشمو فتحسب الزهر في
أكمام كل كمي كأنهم في ظهور للخيل نبت ربا من شدة الحزم لا الحزن طارت قلوب العدا بأسه رقا فما تفرق بين البهم والبهم ومن يكن برسول لله نصرته إن تلقي عزمي ولن تولي إن غير منتصريه من قصي أمتي غرزمي مع أجمي كالله مني فيه برهام العلم في أميان في الجاهلية ديب في اليتم مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خدمته حين قيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قلداني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غي صبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة في تجارتها لم تشتري بنبي دنيا ولم تسمي ومن يبيع آجلا منه بعاجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلام إن آتي ذنبا فما أحدي بمنتقلي من النبي ولا حبلي بمنصار فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو فالخلق بذمامي إن لم يكن فيما عادي ذنبي يدي فضلا وإلا فقول يا زلة القدم حشاه أن يحرم راجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لي خلا خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يا ربات إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير ما أثنى على هارمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير بالخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم
فليا ضيق رسول الله جاءوك بي إذا الكريم تحلى باسمي منتقم فإنا من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظم الكبائر في الغفران كلما علا رحمة ربي حين يقسمها تأتي حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منغرم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا ما تدعو الأقوال ينهزمي وإذا لي صحبي صلاة منك دائمة على النبي بمنحل ومنسلم أرنا حتى عذابات الباني ريح الصبا وأطرى بل عيسى عاد العيسي بالنغام والآل الصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي وابن عوف عشير الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إله للمسلمين بما نفيد الأقصى وفي الحرام بجاه إمام بيته في طيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد حتمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد آتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا
يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا واسع الكرم مرنا يا واسع الكرم وارحم بها موتانا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مكة رسوله പൂന്തിങ്കൾ നബിയേ ഹബീബേ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം മണിമുത്ത് മദീനയിലാണോ മന്ദാര ചെപ്പിൻ്റഴകാണോ സല്ലല്ലാഹു അലാ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം നബിയേ കരുണ കടലോരെ മുത്ത് നബി ഷഫീഉൽ ഉമ്മ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം ഞങ്ങളിൽ വന്ന റസൂലേ പുണ്യപൂ മാനാം ഹബീബേ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി ശത്രുക്കൾ ദ്രോഹിച്ച നേരം പുഞ്ചിരി തൂകിയ മൂറേ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം അഷ്റഫു ഖൽഖായ ത്വാഹ ചൊരിയണം ഞങ്ങളിൽ റാഹ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം മഹ്ശറിൽ കഠിന സമയത്തും ഉമ്മത്തി എന്നൂരെ തോരെ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം അങ്ങേക്കായി ഞങ്ങൾ അർപ്പണം മുത്ത് നബി കൈകൾ മുത്തേണം സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം നബിയേ മുഹമ്മദ് നബിയേ നബിമാരിലുള്ള താണിയേ സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളെ ശഫാഅത്തല്ലാതെ ഞങ്ങളിലില്ല ഷഫീഅ സല്ലല്ലാഹു അലാ
محمد صلى الله عليه وسلم ارحمنا جميعا بجميع الصالحات ربنا ارحمنا جميعا بجميع الصالحات ربنا ارحمنا جميعا بجميع الصالحات آمين